مسلسل أيام الدراسة هو مسلسل سوري كوميدي يعتمد على وجوه شابة، مجموعة أشخاص رفقة موجودين بالمدرسة، المواقف الكوميدية اللي موجودة بالمدرسة وبحياتهم كشباب. هذا الجو أعطانا مسلسل جدا قوي يا جماعة. فأنا كطارق عم بحكي عن نفسي، مسلسل أيام الدراسة بشوفه واحد من أجمل المسلسلات السورية الكوميدية. وبالمناسبة أنا هون عم بحكي تحديدا على الموسم الأول، يعني الموسم الثاني حلو بس مو مثل الموسم الأول، يعني حرفيا كمية الضحك اللي موجودة كتير كبيرة. طبعا هو ليس من نوعية المسلسلات الأسطورية، انت هذا من نوعية المسلسلات اللي قاعد عم تعمل صورة على الفوتوشوب، قاعد عم تتغدى، عم تتعشى، بتحط حلقة بتتفرج عليها، بتضحك، بتنبسط، بتسكر، بتروح بتعمل شيء تاني. هاي النوعية من المسلسلات لازم تكون موجودة، نوعية باب الحارة، نوعية صح النوم، نوعية أبو جانتي. أنا كطارق أكثر مسلسل بستمتع بمشاهدته هو أيام الدراسة، بستمتع إني أحط هيك وأتفرج. فهذا الفيديو أنتم عم تشوفوه هلا بنسبة 99.9% عم بمنتجه أنا وفاتح أيام الدراسة على الشاشة الثانية جنبي. فنعم ممكن أأكد لكم إنه مسلسل أيام الدراسة هو واحد من أفضل المسلسلات الكوميدية اللي ممكن تشوفها بكل حياتك. خايف أتهور وأقول إنه هو واحد من أكثر المسلسلات الكوميدية العربية، بس يعني خلونا نترك موضوع العربية على طرف. جايين إن شاء الله لرمضان 2026 مع تغطية خرافية.